السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. زي ما احنا شايفينها قد إيه جميلة ومميزة ومليانة بالألوان الجميلة. أتمنى إن وحدتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم في الوحدة مجموعة كبيرة من الألوان زي ما احنا شايفين. استخدمنا الأصفر والبينك والفوشيا والأخضر والنبيتي والكشميري، ورجعنا تاني فوشيا وأصفر وأبيض والأسود. مش هحب طبعا أشتغل معاكم بالألوان الغامقة الموجودة داخل الوحدة، بس زي ما احنا شايفين الوحدة مليئة بالألوان، فأنا اخترت لكم مجموعة من الألوان الفاتحة شوية تكون بعيدا عن الأسود والألوان الغامقة الموجودة عندنا هنا. لكن في النهاية الألوان اللي أنا طبعا بستخدمها في الوحدة اللي قدامنا دي المعمولة جاهزة، هي دي الألوان اللي أنا بستخدمها للمفرش. ممكن تغيري في درجاتها زي ما انتي حابة، مفيش أي مشكلة. هشرح معاكم طريقة عمل الوحدة إن شاء الله، وهشرح كمان طريقة التشبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي باللون الأصفر، بسيب مسافة من الخيط وابتدي على 2 من الأصابع أكون دائرة سحرية. بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام، اجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، بتكون عندي هنا حلقتين. بدخل تحت الحلقة الأولى، أسحب من تحتها الحلقة التانية زي ما احنا شايفين، والف ايدي الناحية التانية. هخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفلي الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط اللي هو المتصل بالشلبة ابتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. طيب ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها بالشكل ده، بكون ارتفعت السلسلة دي بتقفلي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت بتكون ارتفاع الغرزة الاولى لو انا بشتغل بغرزة حشو، وجزء من ارتفاع الغرزة الاولى لو انا بشتغل غرزة اطول منها. طبعا احنا بنشتغل السطر الاول بغرز الحشو، فبالتالي انا مش محتاجة ارتفع حاجة تاني. داخل الدائرة السحرية هبتدي ادخل اشتغل 12 غرزة حشو. لو حاسة ان الدائرة السحرية واسعة شوية شدي خيط البداية، ضيقي المركز زي ما انت حابة. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، بلف الخيط واخرج منها كده. 1 بسم الله، 2 3 4 5 6 عفوا 7 8 9 10 11. وفي رقم 12 هبتدي اغير اللون. هدخل اسحب الخيط واخرج وابتدي اجيب اللون البينك. هقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. طرف خيط البداية هبتدي بقى اشده خالص، هقفل مركز الدائرة واسحب كل الخيوط اللي معايا واروح لاول غرزة اشتغلتها واخلي الخيوط كلها معايا على الابرة بالشكل ده، واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن 1 2 3 4 5 6 غرزة بوب كورن، غرزة فشارة منتفخة مكونة من 5 غرزة عمود بلفة، وبعد كل غرزة باخد 3 سلسلة مسافة. هبتدي ارتفع 1 2، وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع يا بنات مش اكتر. هدخل في الفراغ الاول اشتغل غرزة عمود. هرجع تاني معلش عشان اشرح من البداية غرزة العمود بتكون ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي الاول اللي قفلت فيه، اسحب الخيط واخرج معانا كده على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بعد كده عندي غرزة وفي نفس الفراغ هو تاني 2 عمود، 3 4 5. في نفس الفراغ الواحد بشتغل 5 غرزة عمود بلفة. بعد ما خلصت ال5 بسحب الخيط بتاعي كده واخرج الابرة من على الحلقة اللي عندي، او اخرج الحلقة من على الابرة اللي معايا، واعد 1 2 3 4 في رقم 5 اللي هو بيكون اول عمود بلفة موجود عندي. بدخل تحت حرف الفي تحت الضلعين، واخلي معايا كمان الحلقة دي على الابرة اسحبها من تحت الحلقة الاولى.
هقفل غرزتي وباخد بعدها 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. يعني لو هنحسبها ان احنا بناخد سلاسل فوق الغرزة نفسها يبقى نقول 4، لكن طبعا واحدة منهم بنقفل بيها والتلاتة بس هما اللي بيكونوا مسافة. هلف الخيط على الابرة، هسيب الفراغ، انا اشتغلت في الفراغ ده، هسيب اللي بعده واروح للي بعده اشتغل غرزة بوب كورن تاني. 1 2 3 4 5. خلصنا ال5، بسحب الحلقة بتاعتي لفوق، وفي اول عمود بلفة بدخل اسحب الحلقة دي زي ما احنا شايفين. الصباع الاوسط عندي هنا بضغط بيه الغرزة بتاعتي من الخلف، وبعد كده ايه بسحب بغرزة منزلقة. هقفل بسلسلة وباخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. بلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده اكون غرزة بوب كورن، وهكذا غرزة بشتغل فيها وغرزة ما بشتغلش فيها لغاية ما بوصل لنهاية السطر. غرزة بوب كورن مكونة غرزة فشار مكونة من 5 غرزة عمود، بعد منها 3 سلاسل مسافة، لغاية ما اخلص السطر كله بيكون معايا 6 غرزة بوب كورن، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلاسل. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بيكون معايا 6 غرزة بوب كورن زي ما احنا شايفين، ما بين كل غرزة وغرزة 3 سلسلة. بدخل فوق اول غرزة بوب كورن، حرف الفي ليها، واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اجيب لون تاني يعني قريب من البينك بردك، بس يكون درجة مختلفة. ناخد الكشمير، وزي ما قلت لكم تدريبة الالوان زي ما انتوا حابينها. انا بالنسبة لي عجبتني التركيبة دي جدا زي ما احنا شايفين، لكن انتوا تقدروا تغيروا في المحتوى الداخلي زي ما انتوا عاوزين. بقفل عقدة بداية واسحبها من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، واسحب الخيوط معايا اللي ببتدي بقى اخفيها. اللون الاصفر خلاص في المرحلة دي بسيب 10 سنتي وبقصه، بعد كده بنضف ايه بابرة التنظيف داخل الشغل في الخلف. همشي بمنزلق لغاية السلاسل ال3 لاني ما بشتغلش فوق غرزة البوب كورن ايه غير سلسلة. هبتدي ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وداخل ال3 سلاسل هبتدي اشتغل 5 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5. سلسلة، بسيب تحتها غرزة البوب كورن او الفشارة، واروح للسلاسل اشتغل 5 حشو. 1 2 3 4 5. وسلسلة بسيب تحتها الفشارة، واروح اكمل على السطر كله بنفس الطريقة. فوق كل 3 سلاسل بشتغل 5 حشو. 1 2 3 4 5. سلسلة 5 حشو، سلسلة 5 حشو، سلسلة، لغاية ما بخلص السطر كله. كده اشتغلنا زي ما احنا شايفين. انا هنا اشتغلت 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل اسحب الخيط واخرج، وابتدي اغير اللون للون الاخضر. انا بحاول اشتغل معاكم بالوان هادية شوية، لكن طبعا ايه الالوان اللي احنا اشتغلنا بيه هنا بتكون غامقة وحادة زي ما احنا شايفين، صريحة يعني خالص. بعد خلاص ما قفلت الشغل بتاعي زي ما احنا شايفين، هروح لاول غرزة حشو اشتغلتها في حرف الفي ليها، بدخل وهشتغل غرزة حشو. ليه اشتغلت غرزة حشو؟ لاني محتاجة اشتغل فوق المكان اللي المفروض ان انا كنت باخد فيه هنا سلسلة. تمام يا بنات؟ انا ما خدتش السلسلة لان الحشو اللي انا اشتغلتها دي بمثابة السلسلة. هرتفع 1 2 3، وداخل نفس الفراغ هبتدي اشتغل اهو فوق الفراغ ده، هبتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود. 1، هلف الخيط على الابرة وبدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين كده 2، واسيب الحلقة الاخيرة. تالت مرة بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة الاخيرة. بيكون معايا حلقة اساسية و3 حلقات، ال3 اعمدة اللي اشتغلتهم لغاية نصهم هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. هقفل فوقيها بسلسلة واخد سلسلتين مسافة، 1 2، يعني نقول 3 سلاسل بعد ما بخلص الغرزة. في نفس الفراغ تاني بشتغل غرزة كلاستر كمان. نبتديها من الاول عشان البنات اللي ما شافوش معايا غرزة الكلاستر قبل كده. بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج،
معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. هرجع الف الخيط تاني وادخل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تالت مرة بيكون معايا حلقة اساسية اللي هي طبعا بتكون حلقة الاساس، و3 حلقات الاعمدة اللي اشتغلتهم لغاية نصهم. بلف الخيط واخرج من ال4 حلقات، وبعد كده بقفل بسلسلة، وهاخد ما بين كل غرزة وغرزة هاخد 4 سلسلة مسافة. 1 2 3 4. انا هنا اشتغلت فوق السلسلة. تمام يا بنات؟ بردك بعد ال4 دول هروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل فوق السلسلة اللي بعدها. هلف الخيط وهروح هسيب الغرز الحشو دي، وفوق السلسلة اللي كانت مسافة ما بينهم هبتدي اشتغل كلاستر، سلسلتين كلاستر. 1 2 3. معانا 4 حلقات. بلف خيط واخرج منهم عفوا، وبعد كده بقفل بسلسلة وباخد سلسلتين مسافة. 1 2. انا ممكن اقول لكم 3 سلاسل على طول يا بنات، بس لازم اوضح كل حاجة او كل خطوة بنعملها ليه. في نفس الفراغ غرزة كلاستر تانية. 1 2 3. 4 حلقات. بلف خيط واخرج منهم، نقفل بسلسلة وناخد سلسلتين مسافة. 1 2. وبعد كده هاخد، لا احنا هنا هنقفل بسلسلة وناخد 4 مسافة. 1 2 3 4. بناخد سلسلتين بس ما بين الكلاستر والكلاستر يا بنات، عفوا. هروح بعد كده اسيب الغرز الحشو دول واروح فوق السلسلة اللي ما بينهم، وابتدي اكون تاني كلاستر، سلسلتين كلاستر، وبعد كده 4 سلسلة كلاستر، سلسلتين كلاستر، 4 سلسلة، لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بروح هنا فوق اول غرزة كلاستر اشتغلتها، ده حرف الفي ليها، بقفل بغرزة منزلقة. وبعد كده هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل داخل السلسلتين اللي ما بين كل غرزتين كلاستر. بس هنبتدي بقى نضيف لون جديد. وهمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. فوق السلسلتين هبتدي اشتغل 7 غرزة عمود بلفة. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع مش اكتر، وابتدي اشتغل داخل السلسلتين 7 عمود. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 غرزة عمود بلفة فوق السلاسل ال4 دول، هرتفع 1 2 3 وهروح تاني للسلسلتين اشتغل 7 عمود. 1 2 3 4 5 6 7. 3 سلسلة 7 عمود، 3 سلسلة 7 عمود، 3 سلسلة 7 عمود، وهكذا حتى نصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون ده شكل السطر معايا. بعد ما اخدت اخر 3 سلسلة بروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل فوقيها بغرزة منزلقة. في المكان ده ببتدي اغير اللون للون جديد. عقدة بداية، وبسحب الحلقة الموجودة عندي من الحلقة اللي عندي على الإبرة. برتفع سلسلة وأول غرزة بشتغل فوقيها غرزة حشو واحدة، تاني غرزة بشتغل فوقيها غرزة حشو، بعد 2 يعني أنا بشتغل 2 حشو. بعد كده هاخد سلسلة وهروح أشتغل في اللي بعدها حشو، مبسيبش فراغات من تحت. سلسلة حشو، يعني أول غرزتين حشو ما أخدش بعدهم سلاسل. بعد كده أخدت بعد رقم 3 و4 و5 سلسلة كده، عفوا لا دي اول واحدة. 2 هاخد بعد رقم 2 سلسلة، وبعد رقم 3 سلسلة، وهكذا لغاية ما اوصل لاخر 2 مش هاخد فيهم سلاسل. انا كده اخدت سلسلة، بروح للغرزة اللي بعدها حشو، سلسلة، وبعد كده اخر غرزتين ما باخدش فيهم سلاسل ما بينهم. 1 حشو على طول، والتانية حشو على طول ورا زي ما احنا شايفين. خيط البداية ايا كان خلاص خفيناه في الخلف. هبتدي اشتغل فوق السلاسل التلاتة زيهم 3 سلاسل، 1 2 3، واروح هنا حشو حشو حشو. بسم الله. حشو اول 2 مفيش بينهم سلاسل، بعد كده سلسلة
حشو، سلسلة تاني مرة، حشو، سلسلة تالت مرة، حشو، سلسلة، دي رابع سلسلة باخدها، وبعد كده حشو حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، وبكرر لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني، وبعد ما خلصت اخر مجموعة اخدت 3 سلاسل مسافة زي ما احنا شايفين، بروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. همشي كمان على الغرزة رقم 2 وابتدي اغير اللون تاني، ارجع تاني للون ده اللي هو بيكون لون السطر ده بنت رقم 3. وبعد كده همشي بمنزلقة لغاية السلسلة، هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل حشو في نفس الفراغ، سلسلة، هسيب الحشو واروح لسلسلة اشتغل حشو، سلسلة، هسيب الحشو واروح اشتغل حشو، سلسلة، هسيب الحشو واروح اشتغل فوق السلسلة حشو، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده عندي كونت 1 2 3 4، عدد السلاسل 1 2 3. بعد ما بخلص المجموعة باخد هنا 4 سلاسل، 1 2 3 4 فوق السلاسل ال3، وابتدي تاني اكرر اول 2 حشو مش هشتغل فيهم، واروح للسلسلة على طول واشغل حشو، سلسلة، اسيب الحشو تحت السلسلة واروح فوق السلسلة اشغل حشو، سلسلة، بسيب تحتها فراغ واروح فوق السلسلة اشغل حشو، سلسلة، بسيب فراغ واروح اشغل فوق السلسلة حشو. وبعد ما خلصت 4 حشو، 1 2 3 4، وما بين كل واحدة فيهم سلسلة، يعني 3 فراغات سلاسل، باخد 4 سلسلة مسافة 1 2 3 4، وبروح اكرر، بسيب اول غرزتين حشو فوق السلسلة، ابتدي اشتغل حشو سلسلة، حشو سلسلة، حشو سلسلة، حشو، 4 سلسلة، 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين، وبكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، بعد ما اخدت 4 سلسلة ببتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها عندي اهي، وابتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة. في المرحلة اللي جاية هبتدي تاني ارجع اغير، اوصل للون الاصفر، بسحب اللون الاصفر تاني وامشي بمنزلقة لغاية السلسلة. فوق السلسلة هبتدي ارتفع اشتغل 2 غرزة نصف عمود، هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس بردك مجرد ارتفاع، وفي نفس الفراغ بشتغل غرزتين نصف عمود. ازاي بشتغل غرزة النصف عمود يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض، بقى كده نصف عمود، كمان 1 2، باخد سلسلة واروح اسيب تحت السلسلة فراغ، وفوق السلسلة اللي بعدها بشتغل 2 نصف عمود، 1 2 في نفس الفراغ، سلسلة مسافة، بسيب تحتها الحشو واروح اشتغل 1 2 نصف عمود، سلسلة مسافة. شايفين بقى ال4 سلاسل دول؟ اول سلسلة منهم هدخل هجيب الحلقة الامامية منها كده، واخد الحلقة الخلفية مع المطب واشتغل 2 نصف عمود، 1 2، ارجع اخد سلسلتين، المرة دي سلسلتين، هسيب تحتهم سلسلتين واروح للسلسلة اللي بعدها اللي هي اخر واحدة رقم 4، واشتغل فيها بردك 2 نصف عمود، 1 2، ارجع بقى اكرر سلسلة فوق السلسلة نصف، يعني بسيب حشو تحت السلسلة وبروح فوق السلسلة اشتغل 2 نصف عمود عفوا، 1 2، سلسلة فوق السلسلة 2 نصف عمود، 1 2، سلسلة فوق السلسلة 2 نصف عمود، 1 2، سلسلة. هتقابلني ال4 سلاسل، اول واحدة فيهم بشتغل فيها 2 نصف عمود، 1 2، وباخد سلسلتين، 1 2، واخر واحدة فيهم 2 نصف عمود، 1 2، عفوا، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هنبص نلاقي ان كل مجموعة ما بين كل سلسلتين وسلسلتين تانيين هيكون عندي 1 2 3 4 5، بتكون هي دي طبعا الجزء اللي عندي هنا باللون الابيض يا بنات زي ما احنا شايفين. تمام، بكمل لغاية ما اخلص السطر بتاعي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض.
عفوا يا بنات، قبل ما افصل معاكم انا اقصد اللون الاصفر اللي هو بيكون تحت الابيض. بصوا، 1 2 3 4 5. تمام يا بنات، هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد ما خلصت المكان ده اهو فوق السلاسل، ورحت كمان لاول سلسلة من الاربعة دول، اخدت سلسلتين مسافة بعدهم، وفي اخر سلسلة عندي هنا موجودة ببتدي اشتغل 2 نصف عمود، 1 2 سلسلة، وهروح اقفل في اول غرزة نصف عمود موجودة عندي بالشكل ده. اصبح معايا في فوق كل جزئية من هنا عندي 1 2 3 4 5. طيب هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل على السلاسل. هنضيف بقى اللون الابيض، دي مرحلة اللون الابيض. انا كنت حابة والله اشتغل معاكم بنفس الالوان الاساسية للوحدة، بس زي ما انتوا شايفينها فيها الوان كتير غامقة، وكانت بالنسبة لكم مش هتكون واضحة في التصوير. همشي بقى بمنزلقة لغاية السلسلة، وابتدي فوق السلسلة اكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود. هرتفع 1 2 3، وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع. هشتغل بسم الله كده 1 2 3، واقفل الغرزة بتاعتي بالشكل دوت، وهاخد 3 سلاسل مسافة 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة 1 2 3. معانا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم. بصوا يا بنات، في طريقة تانية بنقفل بيها غرزة الكلاستر، ان انا معايا 4 حلقات، بدل ما اسحب من كل الحلقات هسحب بس من 3. اتبقت معايا واحدة والحلقة الاساسية، هلف الخيط واخرج منه بالشكل ده. بتديني فراغ اهو خاص بغرزتي زي ما احنا شايفينه، وفي نفس الوقت بتسمح لي بقى ان انا اخد بعدها 3 سلاسل مباشرة. 1 2 3. ايا كانت الطريقة اللي تحبوها، الطريقة الاولى او التانية زي ما انتوا عاوزين. كتير انا بحب اشتغل بالطريقة التانية على فكرة. كده عندي 1 2 فوق السلسلة اللي بعدهم 1 2 3. معانا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 3. 1 2 3. اتبقوا 2 الحلقة اللي خرجت معايا والاساسية، الف الخيط واخرج منهم 3 سلسلة. 1 2 3. انا هنا فوق المكان اللي عندي فيه سلسلتين، بردك باخد فوقيه 3 سلاسل هم مفيش اي مشكلة. السطر بتاعي كله ما بين كل غرزة كلاستر واللي بعدها 3 سلسلة. هسيب بقى سلسلتين مش هشتغل فيهم خالص يا بنات. هروح لاول سلسلة فوق اللي هي بعد النصف عمود الاتنين. 1 2 3، ونقفل غرزتنا و3 سلسلة. 1 2 3. دايما المكان اللي فوق السلاسل ده كله مش هشتغل فيه. فوق ال3 سلاسل، تحت ال3 سلاسل بسيب 2 نصف عمود وبكرر كلاستر. 3 سلسلة كلاستر، 3 سلسلة. 1 2 3 كلاستر، 3 سلسلة. 1 2 3. بس المرة دي 3 سلاسل بسيب تحتهم السلسلتين، يعني بسيب 2 نصف عمود وسلسلتين و2 نصف عمود، وابتدي اشتغل في السلسلة دي زي ما احنا شايفين. هنبص نلاقي ان كل مجموعة عندي او كل مكان قبل السلسلتين بيتكون عندي 1 2 3 4. تمام يا بنات. بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده باقي عندنا اخر سطرين، وبعد كده هنشوف طريقة التشبيك مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. كده انا نهاية السطر عندي اشتغلت غرزة الكلاستر دي اللي هي كانت تعتبر اول واحدة عندي في الاربعة دول. هروح لاول غرزة اشتغلتها، هقفل فوقيها بغرزة منزلقة، وابتدي اغير اللون للون الاخير. انا عندي هنا طبعا اللون السائد زي ما انتوا شايفين هو اللون الاسود، وهو طبعا موديل المفرش بتاعي النهاردة بيكون اللون اللي هو طبعا بيوصل المفرش كله ببعضه بيكون هو اللون الاسود. زي ما قلت لكم ده يرجع لكم تغيروا الالوان زي ما انتوا حابين. وزي ما احنا شايفين الوحدة اللي اشتغلناها مع بعض كلها فواتح، يعني مفيهاش اي حاجة غامقة.
ابتدي بقى اوصل الخيط عندي هنا. هوريكم حاجة بس ايه في البداية. عندي هنا فوق كل مجموعة 1 2 3 4 كلاستر، ما بين كل كلاستر وكلاستر 3 سلاسل، يعني عندي فراغ 2 3. الفراغ الاول بشتغل فيه 4 غرزة حشو. الفراغ اللي في المنتصف اللي هو بيكون المنتصف الوردة دي او الزهرة دي بشغل 5 حشو، ارجع 4 حشو. يعني هنا في الفراغات الثلاثة مرة بشغل 4 حشو، هنا 5 حشو، هنا 4 حشو، 4 5 4 تاني، وارجع هنا. بقى هنشوف الطريقة اللي هنشتغل بيها الجزئية دي. بما اننا في المكان رقم 2 اللي المفروض بشتغل فيه 5 حشو، يعني بعد كده هبتدي اشتغل 5 حشو على طول في الفراغ اللي جاي. زي ما قلنا انا بس بنوه معاكم لان اول فراغ هشتغل فيه هو اللي فيه الخمس، وفي نهاية السطر هنا بيكون عندي 4 حشو. هنزل هنا بمنزلقة الاول، وبعد كده ارتفع سلسلة واشتغل 5 حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5. يبقى دايما الفراغ اللي في المنتصف هيكون هنا فيه عندي 5. ارجع الفراغ اللي جاي 4 حشو. بسم الله. 1 2 3 4. كل الخيوط دي في النهاية بنقصها. طيب هنا وصلت للمكان بقى عندي يا بنات اللي فيه سلاسل، بداية من السلاسل اللي هي باللون الأخضر. سلاسل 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 سلاسل، يعني كام سطر؟ 1 2 3 4 5 6. هبتدي فوق عند اللون الأبيض عندي هنا في البداية بشتغل 2 حشو من فوق. 1 2. بعد ما اشتغلت 2 حشو هلف الخيط على الإبرة وابتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 غرزة عمود بلفة. بس فين يا بنات؟ هنزل بقى اسيب الابيض والاصفر وده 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 وده، هنزل من تحت اول سلاسل موجودة عندي، هدخل ومن الخلف هنا هسحب الخيط ده وهبتدي اشد لغاية فوق. هدي لنفسي المساحة اللي انا محتاجاها لشغلي. الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. هرجع تاني مرة، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. تالت مرة في نفس الفراغ غرزة كلاستر، بس زي ما احنا شايفينها بتكون ساقطة لغاية السلاسل اللي عندي تحت. عندي 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 3 وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وده الجزء عندي الساقط هنا باللون الاسود يا بنات بالشكل ده. ارجع تاني بعد ما خلصت بقى غرزة الكلاستر في نفس الفراغ اللي فيه السلاسل اللي باللون الابيض الاربعة، بشتغل 2 حشو. 1 2 اهو، وابتدي اعدل شغلي. بعدل طبعا مكان السلاسل اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع تاني، هيقابلني ايه دلوقتي؟ هيقابلني الفراغات اللي هي زي ما احنا شايفينها اهي، اللي بتكون عندي فيها 1 2 3 4 كلاستر وثلاث فراغات. 1 2 3. اول واحد بشتغل تحته او من فوقيه 1 2 3 4. هنا 4. هرجع هنا 5. 1 2 3 4 وكمان واحدة يبقوا 5. يبقى عندي هنا في المنتصف 5. وارجع تاني 4. 1 2 3 4. هنا 4. يبقى 4 5 4. تمام. بقى بشاور بايدي يا بنات عشان في بنات بيكونوا مش مصريين وبيتكلموا لغات مختلفة، وطلبوا مني ان انا دايما اشاور على الاعداد بحيث ان هما طبعا يفهموا اللغة بتاعتي. بعد كده هنكون في المكان ده عند السلاسل كلها بشتغل 2 حشو عند السلاسل اللي فوق خالص في الابيض. 1 2. ارجع انزل بقى كلاستر هنا تحت خالص عند السلاسل الخضراء، اسحب شغلي لفوق، ادي نفسي مساحة طبعا بالشكل ده. بعد ما اديت نفس الطول اللي انا محتاجاه الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة الف الخيط انزل تاني، هسحب الخيط واطلع لنفس الارتفاع، اسحب الخيط من حلقتين واخلي الاخيرة. تالت مرة بنفس الطريقة معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده اهو. عندي هنا 1 2 3 4. هنا ده لسه عندي السلسلتين اللي هم بقية الاربعة. تمام. اشتغل هنا 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت.
اهو بصوا بقى شكل وحدتي هيبتدي ياخد الشكل بتاعنا المميز. قد ايه جميلة. سهلة على فكرة، بس هي خطواتها طويلة شوية. بكرر بقى بنفس الطريقة 4 5 4، وارجع هنا اقفل بكلاستر ممتدة زي ما احنا شايفينها، ساقطة عفوا. ارجع 4 5 4 كلاستر ساقطة، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وكده فاضل لنا اخر سطر، وبعد كده بنشوف طريقة التشبيك. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلق، وشبكنا بيها اكتر من مرة، بس هنشرحها مع بعض بردك نشوفها شكلها ايه. بروح لاول غرزة موجودة عندي. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 عفوا، احنا هنا ده كان مكان الخمسة. 1 2 3 4 5. بقفل بمنزلقة. طيب هنا بقى في المكان اللي فوق الخمسة، احنا عندنا هنا زي ما احنا شايفين هنرتفع 1 2، هعتبرها بس مجرد ارتفاع. اول غرزة هي بشتغل فوقيها عمود بلفة، تاني غرزة فوقيها عمود بلفة 1، يبقى عمود عمود. العمود اللي في المنتصف هشتغل فيه 3، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3. بعد كده كل فراغ يقابلني بشتغل فوقيه عمود زيه. العمودين بقية الخمسة عمود عمود، 1 1. يبقى دي المكان اللي بتكون عندي فين يا بنات؟ فوق الوردة هي نفسها. تمام. الفراغ اللي احنا قلنا هنشتغل فيه 5 حشو، علشان كده طبعا احنا اشتغلنا ال5 حشو عشان اشتغل عمودين، وفي العمود اللي في المنتصف هنا بشتغل 3 وبعد كده عمودين. هيقابلني ال4 حشو بشتغل فوقيهم 4 عمود، 1 2 3 4. هيقابلني هنا الأربعة حشو حشو كلاستر حشو حشو، بشتغل فوقيهم 4 عمود، يعني كل فراغ فوقيه عمود. 1 هنا فوق الحشو التانية 1 عمود، فوق الكلاستر نفسها الكبيرة دي ساقطة 1 عمود، فوق الاتنين حشو 1 عمود 1 عمود. يعني أي فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه زيه بالظبط أعمدة، ما عدا الفراغ اللي في المنتصف اللي هو فيه مكان 5 غرزة حشو بشتغله زي ما احنا شفنا. هنا هيقابلني ال4 حشو الأولانيين، 1 2 3 4. هنا مكان ال5 حشو اللي هو بيكون طبعا فوق الجزء الورد ده، بشتغل 1 1. والعمود الرقم اللي هي طبعا الحشو اللي في المنتصف بشتغل فيها انكريز تزايد، يعني بشتغل فيها 1 كمان مرة، 2 كمان مرة، 3، وارجع اكمل 2 عمود فوق 2 حشو، 1 1. بالشكل ده بتتكون معايا زي ما احنا طبعا ايه شايفين الزاوية اهي، هنا زاوية وهنا زاوية، وهنا بتكون عدد الأعمدة بشكل طبيعي طبعا مسطح معايا. هنا يصلح ان احنا نشبكها في الجانب التاني او الوحدة التانية زي ما احنا شايفين. عدد السطور 1 وعدد الغرز بيكون 1 طبعا مع اختلاف الالوان، لكن هي واحدة مفيش فيها اي اختلاف. بكمل بقى فوق كل فراغ بيقابلني عمود بلفة 1، ما عدا الجزء اللي بيكون فيه 5 غرزة حشو بشتغل عمود عمود. في العمود في الحشو اللي في المنتصف بشغل 3 عمود وبعد كده عمود عمود، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بتكون خلاص اكتملت وحدتنا. قد ايه جميله بصراحه، انا حباها جدا وان شاء الله كمان انتوا تحبوها زي. لما باجي اشبك الوحدات بتاعتي، يا اما بشبكها بالخيط والابره بنفس طريقه غرزه المنزلقه، او بشغل بغرزه المنزلقه. طيب لما بنيجي نشبك بطريقه غرزه المنزلقه ما بشبكش على وش الشغل، بشبك على ظهر الشغل. يعني الوشين بيكونوا مقابلين لبعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ده بيكون خلف الشغل وده بيكون كمان ظهر الشغل. هاجي هنا عند الغرزة رقم 3، والغرزة طبعا رقم 3 هنا ابتدي ادخل 1 2 3، بدخل في رقم 2 اللي هي في المنتصف، وعندي هنا دي اللي في المنتصف اهي. ابتدي اجيب بقى خيط التشبيك اللي هو بيكون طبعا لون القاعدة عندك، اقفل عقدة بداية واسحب بالشكل ده وارتفع سلسلة. لما باجي اشتغل يا بنات بيكون عندي هنا
في الشغل حلقة أمامية وحلقة خلفية، فرونت لوب وباك لوب. لما باجي أشبك بدخل الشكل السداسي اللي قدامي في الحلقة ايه اللي قدام وشي اللي هي الأمامية الفرونت لوب. أما في الجهة التانية بدخل في الحلقة اللي بتكون خلفية، بردك هوريها لكم على اللون ده، اللي هي بتكون في الخلف هنا. تمام، يبقى هدخل فرونت لوب مع الحلقة اللي ورايا هنا، بسيب الأمامية وبروح للخلفية الباك لوب، أسحب الخيط وأخرج من هنا من الحلقتين من الحلقة اللي عندي على الإبرة. أرجع تاني أمامية مع خلفية في الخلف، أسحب الخيط بمنزلقة، أمامي مع خلفي وأسحب بمنزلقة. طيب لو معايا خيط وإبرة بدخل أمامي مع خلفي وأخيط وارجع من الجهة التانية، باخد اللي هو الخلفي مع الأمامي نفس الأماكن، بس طبعا واحنا بنخيط بالخيط والإبرة بتكوني رايحة جاي. أمامي مع خلفي، باخد الحلقة الأمامية مع الحلقة الخلفية وبشبك بمنزلقة لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الخط اللي أنا بشبكه، وبكون حاطة كل الوحدات بتاعتي على خط واحد، بشبك الطول كله مرة واحدة وأرجع أشبك العرض كله مرة واحدة، علشان ما افضلش ان انا ايه اشبك واقص خيوط بالشكل ده. بس في النهاية بيكون شكل شغلي بعد ما بشبك. وزي ما احنا شايفين بصوا، على الرغم من ان احنا شابكين بلون مختلف تماما، الا اني انا مش باين عندي اي حاجة خالص غير الحرف اللي احنا كنا سايبينه هنا، الحلقة اللي سايبينها هنا والحلقة اللي سايبينها هنا. وطبعا لما بشبك بلون نفس لون القاعدة بتاعتي بيكون عندي التشبيك نظيف جدا وشكله حلو وواضح ومفيهوش اي عيوب او شوائب. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.